بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم محمد شاهين التاعب من قناة الدعوة الإسلامية على اليوتيوب. الشيخ عبد الله العجيري بيشرح في كتابه ميليشيا الإلحاد سمات وخصائص الإلحاد الجديد، واللي من ضمنها عدائية الخطاب الإلحادي والهجوم اللاذع على الدين. وريتشارد دوكنز يعتبر من أوائل الملاحدة الذين استخدموا هذا الأسلوب في خطاباتهم الإلحادية، وبسبب هذا الأسلوب العدائي والهجومي أصبح ريتشارد دوكنز أشهر ملحد في العالم، ونقدر نصفه بأنه الكاهن الأعظم لدين الإلحاد الجديد. في البداية، لو انت مهتم بالحوار الإسلامي المسيحي ومقارنة الأديان والنقد الكتابي، أو لو مهتم بالقضايا الفكرية المعاصرة ومواضيع الإيمان والإلحاد، أو لو مهتم بالإسلام بشكل عام، يبقى انت لازم تشترك في هذه القناة. اضغط على زر الاشتراك الأحمر واضغط على علامة الجرس علشان تجيلك كل الإشعارات بكل حلقاتنا الجديدة. مركز دلائل نشرت كتاب بعنوان قطيع القطط الضالة بين تناقضات دوكنز ومغالطات هيتشنز، وعنوان الكتاب من وحي تصريح لريتشارد دوكنز قالوا في مقدمة كتابه الأشهر وهم الإله. بيقول الآتي: الخطوة الأولى الجيدة ستكون تكوين كتلة حرجة من الراغبين في الخروج، والخروج المقصود به الظهور بشكل علني في المجتمع، وبالتالي تشجيع الآخرين على القيام بذلك. حتى لو لم يكن من الممكن رعيها، يمكن للقطط بأعداد كافية أن تحدث الكثير من الضوضاء ولا يمكن تجاهلها. من خلال تصريح ريتشارد دوكنز بنقدر نفهم انه لا يريد الا الظهور الاعلامي، بمعنى انه لا يريد الا ان المجتمعات تلاحظ وجود ملحدين ما بينهم، ودي بالفعل سمة رئيسية من سمات دين الإلحاد الجديد. ليس لدى الملحد قضية يريد الدفاع عنها، ولكن قضيته الرئيسية هي الظهور ما بين الناس من أجل فتنتهم في دينهم، لأن مجرد ظهور الإلحاد أو ظهور الشخص الملحد ما بين الناس بيستدعي الكثير من التساؤلات، لأنه لا يمكن لأي إنسان عاقل أن يتقبل دين الإلحاد. فلما تلاقي في المجتمع شخص ملحد بالفعل، هتبدأ تسأل نفسك مجموعة كبيرة من الأسئلة، من ضمنها أو أهمها: إزاي الشخص ده أصبح ملحد؟ هل الإلحاد مقنع بحيث إني أجد إنسان يعتنقه ويؤمن بالفعل بصحته؟ ومن هنا تبدأ الفتنة في الدين. تأمل معايا مرة أخرى عبارة ريتشارد دوكنز: يمكن للقطط بأعداد كافية أن تحدث الكثير من الضوضاء ولا يمكن تجاهلها. هو لا يريد إلا الضوضاء، التشويش، الضجيج، لا يريد إلا فتنة الناس في دينهم. وهنا بنفهم إن الإلحاد في حد ذاته خواء وفراغ، والهدف هو هدم الدين وخصوصا الإسلام. قد تظن إن سلاح الملحدين هو العلم والمنطق والحجة والدليل، لكن هذا أبعد ما يكون عن الحقيقة والواقع. وسلاح كهنة ودعاة الإلحاد الحقيقي هو الاستهزاء والسخرية. ريتشارد دوكنز في إحدى خطاباته بيوجه الكلام لجمهوره من الملحدين، وبيتكلم عن المؤمنين المتدينين، وبيقول الآتي: Mock them, ridicule them. In public, don't fall for the convention that we're all too polite to talk about religion. Religion is not off the table. Religion is not off limits. ريتشارد دوكنز قال الكلام ده في سياق كلامه عن بعض العقائد المسيحية، لكن معروف ان ريتشارد دوكنز مش بيهاجم المسيحية فقط، ولكنه بيهاجم ايضا الاسلام وبشكل صريح وواضح. لكن قبل ما نتكلم عن هجوم ريتشارد دوكنز على الإسلام، عايزك تتأمل معايا هذا المشهد المليء بالترحيب الحماسي في بداية خطاب ريتشارد دوكنز، واللي قال فيه التصريح السابق:
من خلال المشهد السابق بتقدر تفهم بوضوح ان ريتشارد دوكنز قائد ديني بكل ما تحويه هذه العبارة من معاني، بيجتمع مع أتباعه وبيخطب فيهم وبيعطيهم التعليمات وهكذا، وأتباع المؤمنين بدعوته بيستقبلوا كلامه بمنتهى الحماس والحرارة والتفاعل. وهتلاقي ان ريتشارد دوكنز نفسه سعيد جدا ومنشكح بهذا الجمهور من أتباعه الملحدين المخلصين. أما بخصوص عداء ريتشارد دوكنز الشديد للإسلام، فبنلاقي طبعا إنه من أكثر المروجين للإسلاموفوبيا، وإنك لازم تخاف من المسلمين لأنهم إرهابيين وعدوانيين. على سبيل المثال ريتشارد دوكنز في كتابه وهم الإله بيقول الآتي: إذا لم تأخذه على محمل الجد، يعني الإسلام، وتوله احتراما لائقا، فأنت مهدد جسديا على مستوى لم يطمح له أي دين آخر منذ العصور الوسطى. طبعا ريتشارد دوكنز يقصد ان الإسلام والمسلمين بيمثلوا تهديد حقيقي للأمن والسلامة في العالم، وان أي شخص مش هيحترم الإسلام هيكون تحت هذا التهديد. أيضا في سياق كلامه عن السخرية من الدين بشكل عام وعن السخرية من الإسلام والمسلمين بشكل خاص، بنلاقي تصريح عجيب جدا من ريتشارد دوكنز في كتابه وهم الإله، بيتكلم فيه عن استيائه من وسائل الإعلام اللي اعتذرت للمسلمين عن بعض الرسوم المسيئة للنبي محمد صلى الله عليه وسلم، وبيعبر عن تعجبه الشديد من احترام وتقدير الناس للدين، وبيقول الآتي: لكنهم في الوقت نفسه، اللي هي الجرايد الليبرالية العلمانية دي، عبروا عن الاحترام والتعاطف مع الإساءة العميقة والأذى الذي عاناه المسلمون. يتألف هذا الأذى والمعاناة، تذكر، ليس في أي شخص يعاني من عنف أو ألم حقيقي من أي نوع، لا شيء أكثر من عدد قليل من اللوحات المطبوعة بالحبر في صحيفة لم يسمع بها أحد خارج الدنمارك إلا من أجل حملة التحريض على الفوضى. أنا لا أؤيد الإساءة لأي شخص أو إيذائه لمجرد ذلك، لكنني مفتون ومربك بسبب أفضلية الدين، بسبب أفضلية الدين غير المتناسبة مع مجتمعاتنا العلمانية. ما الذي يميز الدين لكي نمنحه مثل هذا الاحترام المتميز الفريد؟ كل ده عشان بعض الصحف أبدت الاحترام والتعاطف للمسلمين اللي حسوا بالأذى والمعاناة والإساءة ليهم بسبب الرسوم المسيئة للنبي محمد صلى الله عليه وسلم. طبعا ريتشارد دوكنز شايف ان ده استهبال، أذى ومعاناة وإساءة ايدي اللي يتسبب فيها بعض الحبر على ورق. وبعدين احنا علمانيين يا جماعة، ازاي نبقى علمانيين ونتعامل مع الدين والمتدينين باحترام؟ ايه العلمانية الطرية دي؟ طبعا انا فاهم كويس قوي سبب عداء كهنة ودعاة الالحاد الجديد للاسلام تحديدا، وهبقى اعمل فيديو بعنوان لماذا يكرهون الاسلام. لكن مع عدائهم الواضح للاسلام تحديدا بنلاقي ان ريتشارد دوكنز بيحاول يسطح الامور، وفي كتابه وهم الاله بيقول الاتي: انا اهاجم الاله، كل الالهة، كل وأي شيء خارق للطبيعة أينما وحينما اخترعوا أو سيخترعون. طبعا دوكنز لم يتوقف عند هذا الحد من التطرف في الهجوم والعدوانية، وإنما وصل لدرجة إنه بيهاجم الإيمان في حد ذاته وبيصفه إنه شر. والكلام ده طبعا في كتابه وهم الإله ريتشارد دوكنز بيقول الآتي: الإيمان شر على وجه التحديد، لأنه لا يتطلب أي تبرير ولا يقدم أي حجة. طبعا احنا انتقدنا هذا التصور السطحي الساذج لمفهوم الإيمان، وقلنا ان بعض الفلاسفة الملحدين بيحاولوا يروجوا لهذا المفهوم السطحي الساذج للإيمان لا لشيء إلا لاستخدامه فيما بعد كأداة لهدم الدين بالكلية. وبالرغم من علمنا ان بعض الأديان ممكن يقبلوا هذا المفهوم السطحي الساذج للإيمان، إلا ان الإسلام تحديدا يرفض ذلك، لأن عقيدة المسلم وإيمانه مبنيين على الأدلة والبراهين،
وعملنا حلقة قبل كده بعنوان هل تستطيع تبرير إيمانك؟ اتكلمنا فيها عن الإيمان الصحيح إنه لازم يكون مبرر، بمعنى إن عندك الأدلة والبراهين الكافية لتبرير موقفك الإيماني. من ضمن محاولات ريتشارد دوكنز الساذجة بنلاقيه بيدعي في كتابه وهم الإله إننا كلنا ملحدين، لأننا أكيد مش بنؤمن بكل الآلهة التي عبدها الإنسان على مر التاريخ والجغرافيا، وبالتالي بما إنك بتؤمن بعدم وجود إله معين يبقى أنت كمان ملحد. ريتشارد دوكنز بيقول الآتي: وجدت أنها استراتيجية مسلية حين يتم سؤالي عما إذا كنت ملحدا أشير إلى أن السائل نفسه ملحد هو الآخر، ملحد باعتبار زيوس وأبولو وأمون رع ومثراس وبعل وثور ووتان والعجل الذهبي ووحش الاسباجيتي الطائر، فكل ما أفعله هو أنني أزيد على الآلهة التي تنكرها واحدا آخر. طبعا ريتشارد دوكنز بيتكلم وكأنه شبح في نفسه، ولما حد يجي يسألني أنا برد عليه وأقول له قال يعني أنت كده أفحمت وأقمت عليه الحجة. أي شخص فاهم معنى الإلحاد زي ما شرحناه في أول فيديو اتكلمنا فيه عن الإلحاد هيفهم إن الإلحاد في حقيقته مش مجرد الإيمان بعدم وجود إله، وإنما يعتبر رفض لمنظومة أو تصور بالكامل، وهو تصور أتباع المذهب الألوهي. الإلحاد في حقيقته عبارة عن رفض لمفهوم الألوهية المتضمن لمفهوم عبودية الإنسان. الإلحاد في حقيقته رفض العبودية الإنسان للإله، ورفض لخضوع الإنسان لأحكام الإله ودينه، وإلا فالوثنيين في الحقيقة بيعيشوا حياة الملحدين مهما كان عدد الآلهة اللي هم بيؤمنوا بيها، لأن هؤلاء الآلهة لم يحددوا للإنسان كيف ينبغي أن يعيش. العجيب إنه مع السطحية الواضحة في أفكار ريتشارد دوكنز إلا إن ريتشارد دوكنز بيمتاز بالغرور الشديد، ودي سمة أساسية هتلاقيها في كل دعاة وكهنة الإلحاد، سطحية وجهل مع غرور شديد، لدرجة إن ريتشارد دوكنز في كتابه وهم الإله بيقول الآتي: لو صار عمل هذا الكتاب كما قصدت سيتحول قراؤه المتدينون إلى ملحدين بمجرد الانتهاء من قراءته. طبعا ريتشارد دوكنز بيقول الكلام ده على أساس إن كتابه مليان حجج وأدلة وبراهين، وإن أي إنسان عاقل لما يقرأ كتابه هينهار أمام هذه الحجج والأدلة والبراهين وهيبقى ملحد بمجرد انتهاءه من قراءة الكتاب. لكن طبعا كل الكلام ده بلح. الملحد السابق البريطاني الشهير أنتوني فلو في كتابه هناك إله كان مستغرب جدا من ان كتب دعاة وكهنة الإلحاد الجديد بتلقى رواج كبير ما بين الناس والكثير من الظهور الإعلامي، رغم ان الحجج المقدمة في الكتب دي متواضعة جدا. أنتوني فلو بيقول الآتي: المهم بشأن تلك الكتب ليس مستوى الحجة لديها، فهو أقل ما يقال عنه أنه متواضع، بل مستوى الظهور الذي لاقوه سواء كأفضل الكتب مبيعا أو كخبر جديد اكتشفه وسائل الإعلام. يعني باختصار أنتوني فلو مستغرب إزاي الناس أقبلت على هذه الكتب بهذه الطريقة. كتاب زي وهم الإله كان من أكثر الكتب مبيعا، رغم ان ريتشارد دوكنز ملوش في الفلسفة ولا في الحجج ولا في المنطق، والكتاب علميا وفلسفيا ضعيف جدا. عالم الرياضيات الشهير جون لينوكس في كتابه استهداف الإله بيعرض العناصر الرئيسية في أجندة دعاة وكهنة الإلحاد الجديد، وبيقول الآتي: العناصر الرئيسية في أجندة الملحد الجديد هي كما يلي: 1. الدين وهم خطير فهو يؤدي للعنف والحرب. 2. لذا علينا التخلص من الدين والعلم التجريبي سيحقق ذلك. 3. لا نحتاج للإله لنكون صالحين، فالإلحاد يمكنه توفير أساس كافي تماما للأخلاقيات. يمكن آخر نقطة هي أخطر نقطة على الإطلاق،
وبتبين مدى تهافت وتناقض دين الإلحاد الجديد. تخيل إن المذهب أو الدين اللي مبني على الإيمان بعدم وجود خالق للكون، وإن الكون وكل ما فيه نتيجة عشوائية وعمى وصدفة، وبالتالي الكون وكل ما فيه ليس له أي معنى أو قيمة أو غاية، وبالتالي الإنسان تحديدا ليس له أي معنى أو قيمة أو غاية. هذا الدين العجيب اللي أركان إيمانه كما سبق بتلاقي إن دعاته وكهنته بيعلموا الناس كيف ينبغي أن يعيشوا حياتهم. الفيلسوف الملحد المشهور مايكل روس في كتابه تعريف داروين مقالات عن تاريخ وفلسفة التطور بيعترف ان كتاب وهم الإله لريتشارد دوكنز يعتبر عمل أخلاقي، وبيقول الآتي: ثمة حقيقة، وهي أن دوكنز مقحم في حرب أخلاقية شعواء، لا كفلسفي يحاول إثبات مقدمات منطقية واستنتاجات، ولكن كواعظ يخبر بطرق الخلاص واللعن. فإن كتاب وهم الإله في المقام الأول عمل أخلاقي. عبارة عمل أخلاقي ممكن يكون المقصود منها حاجتين: أولا إن كتابة الكتاب يعتبر في حد ذاته عمل أخلاقي، بمعنى إنه عمل يستحق عليه الشكر والمثوبة. وثانيا إن الكتاب بيتكلم عن الأخلاق بشكل عام، وبيحدد لنا إجابة سؤال: كيف ينبغي أن نعيش؟ تخيل إن ريتشارد دوكنز نفسه اللي بيقول بعدم وجود خير أو شر في المطلق حسب التصور الإلحادي بيقول إن الإيمان شر والدين والإسلام شر، ويجب هدم الدين والإيمان وإزالته من حياة الناس. فوق ده كله بنلاقي إن ريتشارد دوكنز نفسه بيعترف ويقر في كتابه وهم الإله بالآتي: من الصعب جدا الدفاع عن أخلاق مطلقة أو موضوعية بناء على أي أرضية غير دينية. يعني عايز يقول إن القيم والأخلاق الموضوعية المطلقة لازم يكون أساسها ديني، والدفاع عن وجود قيم أخلاقية موضوعية مطلقة لا يمكن يحصل إلا على أساس ديني. يبقى بالتالي وفق التصور الإلحادي مفيش حاجة اسمها قيم أخلاقية موضوعية أو مطلقة. يعني مفيش طريقة واضحة صريحة موضوعية مطلقة لتحديد الخير أو الشر أو الصح أو الغلط. وبالتالي حسب التصور الإلحادي ما ينفعش تقول إن الظلم غلط بشكل مطلق، أو اغتصاب الأطفال بشكل مطلق، أو إن أنت تجيب طفل وتقطعه شرايح وتعمله سيخ شاورما إن ده غلط بشكل مطلق. مفيش حاجة صح أو غلط بشكل موضوعي أو مطلق في الإلحاد. برضو فيما يخص تحديد الصح والغلط والخير والشر، ريتشارد دوكنز في كتابه قسيس الشيطان بيعترف بالآتي: ليس لدى العلم التجريبي أو الطبيعي وسائل لتحديد ما هو أخلاقي. ومع ذلك كله ريتشارد دوكنز بيقول إن الدين شر والدين غلط والإله وهم، وعمال يطلق أحكام أخلاقية. دين الإلحاد قمة التناقض. هختم الفيديو باقتباس رائع جدا لكاتب الدفاعيات المسيحي أندي بنشتار في كتابه الملحد الذي لم يوجد. بيتكلم فيه عن مدى التناقض اللي بيقع فيه الملحد لما بيحاول يتكلم في القضايا الأخلاقية ويحدد الخير والشر والصح والغلط. وبيقول الآتي: في الواقع كما لاحظ أحدهم ذات مرة، حتى الجدال لإثبات عدم وجود الله يعتبر اعتراف ضمني بوجوده. ماذا أقصد؟ حسنا، الجدال لإثبات عدم وجود الله وكتابة كتب مثل وهم الإله يعتبر اعتراف بأن الحقيقة مهمة، وإلا فلماذا تهتم بما يؤمن به أحدهم؟ ويعتبر اعتراف بأن الوصول للمعرفة الصحيحة فضيلة، وإلا فلماذا تختار الحقيقة المرة على الكذبة المريحة؟ ويعتبر اعتراف بأن العدالة أمر مهم. فكتاب دوكنز عبارة عن مسلك أخلاقي عميق،
حتى أنه يعطينا وصايا الحادية عشرة. لكن الحقيقة والمعرفة الصحيحة ووجود قيم مطلقة كالعدل، كل هذا مبني حتما على الله، يعني لا يمكن أن يوجد إلا بوجود الله. ولذا فإن التقاط تلك الأشياء واستعمالها كأسلحة ضد الله هو كاللعب وفق قواعد الإله. تعليقي الأخير على هذا الاقتباس هو إن الإنسان لا يستطيع أن ينسلخ تماما عن فطرته التي فطره الله عليها، وإن أي طريقة تفكير عقلانية منطقية سليمة ستؤدي حتما للإيمان بوجود الله. ولا عزاء لكاهن الإلحاد الأعظم ريتشارد دوكنز الذي يريد إقناع الناس بأن وجود الله مجرد وهم، مع أن الإلحاد يعتبر أكبر وهم على الإطلاق يمكن لأي إنسان أن يؤمن به. أنا هكتفي بهذا القدر في هذا الفيديو، وطبعا دي مش آخر مرة هنجيب فيها سيرة كاهن الإلحاد الأعظم ريتشارد دوكنز، أكيد هنتكلم عنه تاني هو وباقي كهنة ودعاة الإلحاد في الفيديوهات القادمة. لو حاز الفيديو على إعجابك فلا تنسى أن تضغط على زر إعجابني، ولا تنسى أن تقوم بمشاركة الفيديو مع أصدقائك المهتمين بنفس الموضوع. ولو كنت قادرا على دعم ورعاية محتوى القناة، لو انت شايف ان هذا المحتوى يستحق الدعم والرعاية، فقم بزيارة صفحتنا على باتريون، ستجد الرابط اسفل الفيديو. الى ان نلتقي في فيديو اخر قريبا جدا باذن الله عز وجل، لا تنسوني من صالح دعائكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.